ما عادش نقبل الخطاب السابق اللي انحمل بالمنطقة من 2005 لليوم، انه خطاب انه نحن حلفاء سوريا ونحن حلفاء حزب الله. نحن بنفتخر انه نحن حلفاء سوريا ونحن حلفاء حزب الله.